اول شيء مبروك الانتصار للشعب اللبناني. ثاني شيء انا لبناني في ظهري. ايش بس انت السوري بظهرك يعني؟ يا شباب مالكم علي يمين، حرام الواحد يحلف يمين على الشيء الفاضي. شخص لبناني من المتابعين جزاه الله خير عرف انه ما عندي صالون بالبيت. زلمة من تلقاء نفسه من حاله راح جاب لي الصالون واجى طلب من حاله، انا ما جبت شيء ابدا، من نفسه هو راح جاب لي الصالون واجى. ومشان ما تفكرونا صادقين، عفوا كذابين، الله كنا انا وياه سوا قاعدين وعم نشرب شاي، كنا شايفين كنا عم نشرب شاي انا وياه. ايش بس انت تطلع تقول يعني انا السوري بظهري وانا السوري بظهري، والسوري جاب لي cadeau، والسوري جاب لي معالق وجاب لي فناجين وجاب لي، حتى نحن كمان اخوتنا اللبنانية كثر الله خيرهم ما قصروا معنا بشيء ابدا. تحياتي للشعب اللبناني العظيم ومبروك الانتصار عليكم مرة ثانية. Goodbye.